فصيح التعابير ونثرت شعري بين صفحات الأوراق. يالله يا ربي عليك التدابير، نقبل لكل الخلق خالق ورزاق. يسر لنا بيديك كل التباشير، واجعل لنا حظ علوه بالافاق. اليوم انا سويت للشعر تسخير، للرايه البيضاء وللجود مشتاق. او في الرجال اللي دعتنا المحاضير، وعساني من اهل الخير والخير سباق. سلام سلام يا روس الرجال المناعير، يلي لهم صيت على المجد، يلي لهم صيت على المجد خفاق. سلام اجمل من حليب المصاغير، سلام للشيخان والجبر ينساك. يا اهل سلام للشيخان والجبر ينساك. يا اهل الفلاحة والوجيه المسافير، يا ناد نوفل صيدكم نور واشراق. يا روس قوم ما تحب المخاسير، ولهم سلام المجد فرج براك. يا اهل البيوت اللي تجيها المسايير، والجود فيها للمسايير دفاك. ما حسبوا للمال وجمع الدنانير، ورجالهم للخصم تاباتع وعملاق. وخص ابو عايض زعيم الاشاوير، الشعر والجزلات له دوم تنساك. يا شيخ عيضه يا زعيم الموامير، انت الذي للجود والطيب عشاق، وانت الذي توقف وجه المناحير. يا طيب المنسب ويا جزل الاعراق، عانيت من في جعلها لك مسافير. شيخ الزعامه واقف له على ساق، الاول اهله في ورود ومصادير، مفتاح للجزله وللشر مغلاق. اي والله انه له معزة وتقدير، وله محبة مستشعه في الاعماق. واحضر ولا عنه جود المعاذير، لانه زعيم للسناجل ودقاق. واختامها شعري يا مسى الطيب والخير، من خاطر ينفح محبات واشواق. سلامتكم.